دونك السلام عليكم بنات ومرحبا بكم معايا في لايف جديد. بيان سور معكم مريم مجوهرات فاتي. الاختصاص ديالنا هو بيع الذهب 18 كارا وكنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك البنات فين ما كنتو. دونك البنات اللي انتريسي بشي حاجه او اللي بغات تسول على شي حاجه ما عليها غير تدخل بريفي تخلي لنا. الا كانت بغات تكوموندي تخلي لنا السميه الكنيه لادريس ونيميرو التليفون. سينون بغات تسول على شي حاجه ما عليها غير دوز بريفي. فوالا البنات غنتسناكم تجمعوا كاملين باش كومسا نوريكم لي زارتيكل بيان كوم يلفو. جدا لكم فريمون دي زارتيكل زوينين اي وجدت لكم حتى الكارتي اللي اون برومو هو الكلو ديالو. مرحبا بالناس اللي يلاه كيلتحقوا بينا، مرحبا بكم البنات كاملين. فوالا البنات غادي نبدا نوريكم لي زارتيكل غير اون اتوندون تجمعوا كاملين. اي ما ننساش نقول لكم مرحبا بالناس، مرحبا بكم كاملين البنات. ما ننساش نقول لكم بلي حنا كنبيعوا الذهب 18 كارا اللي كاين عند كاع التهديه وكنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك. يعني فين ما كنتو كتوصلكم لا كوموند حتى لعندكم، يكفي انكم تخليو لنا السميه الكنيه لادريس والنيميرو التليفون. فوالا البنات ميرسي بوكو على لي كومونتير ديالكم زوينين. ما ننساش نقول لكم بارطاجيو اللايف لو ماكسيموم بوسيبل. تا انا اون فوا كنبدا اللايف كنبارطاجي، دونك بارطاجيو اللايف باش كلشي يشوف. نشوف هذاك اللايف دابا نقول المدورات تعطينا دونك فوالا البنات بارطاجيو اللايف لو ماكسيموم بوسيبل. عافاك حلقه 3 دي داكور ما شيري، غير خليك معايا الا كفاني الوقت غادي نوري كلشي بغيتو. شرحي لينا كيفاش نقدروا ندوزو كوموند. لاله فاتي كدوزي لا كوموند باغ واتساب او لا باغ انستغرام او لا يوتيوب او لا نيمبورط كيل ريزو سوسيو. دونك كتدخلي هنا كتخلي كابتور ديكران ديال لا كوموند اللي بغيتي وكتكتبي معاها السميه الكنيه لادريس ونيميرو التليفون. الا كنتي بغيتي سنيسله كتقولي لنا واش بغيتيها طويله او لا قصيره. دونك ديجا حنا كنشرحوا لك لا ميثود ديال كيفاش تعرفي الطول ديال عنقك. سينو الا كنتي بغيتي شي باك كتصيفطي لنا لا تاي. ديجا حنا كنشرحوا لك، خاصك غير تزعمي دوزي لا كوموند والباقي راه علينا. بونجور فوزيت بيل ما شاء الله، ميرسي بوكو والله شكرا بزاف البنات عجبني. ميرسي بوكو البنات. عافاك باك د مارياج داكوغ حبيبه. دونك راه غادي نوريكم لي باك د مارياج. مي اول حاجه بغيت نوريها لكم هي هاد لو دويتو هذا كيجي واعر بزاف. دونك فوالا البنات فيه الكلو فيه الكارتشي. دونك الكارتشي كيجي على هذا الشكل فريمون واعر في اللبسه، كيجي خطير في اللبسه، كيجي تري سامبل كيف ما قلت لكم. الكلو والكارتشي كيجيو غزالين، جاوني كبار شويه البنات ولكن سي با غراف. اي طيب بغيتوها كنوجدوها لكم، سينو ما كانش راه كنصايبوها لكم سور كوموند. اختي ورينا الحلقات ديال 600 درهم، ما عرفتش اين وحدين بالضبط. شوفي هاد الموديل اختي خديت طوانق ديال الكلو طاحت لي طانقه. شنو ممكن ندير دابا؟ ما بغيتش نضيع في ديك الطانقه الصحيحه. ضروري كتبيعيها، كتبيعي ديك الطانقه سينو الا كنتي خديتيها من عندنا راه نصايبوا لك وحده سور كوموند ماشي مشكل. متوسعه شويه ماشي مشكل. الا بغيتي راه كتلقى القياس ديال طونجور. دونك فوالا البنات فوالا البنات كيف ما قلت لكم هاد الكلو هاد الكارتير لبستهم لكم اونصومبل كيجيو غزالين في البيسه، كيجيوكم اونصومبل فريمون واعرين بزاف. اي لو بري ديالهم تري ريزونابل. لو بري ديالهم البنات راه فريمون رخاص بزاف. دونك عندكم هذا ديال الكلو داير 1700 درهم وديال الكارتير داير 1800 درهم. وي لاله شيماء انا كنهضر غير بشويه. بشحال هذيك اللي في عنقك هذه حبيبه ديالي دايره 1800 درهم، دايره 36,000 ريال فريمون كتجي واعره. دونك هذه البنات راه صايبناها لا كليونط سور كوموند، جات خطيره وكتجي زوينه في اللبسه. شوفوا كتجي تري كلاس والتشكل ديالها فريمون كيجي زوين. البري ديال هذيك اللي في عنقك 1800 درهم اللي هي 36,000 ريال، 1800 درهم. دونك كيف ما قلت لكم الكلو داير 1700 درهم، كارتي 1800 درهم. سينو هاد لا باغ اللي كود كار بور موا فريمون كيجي واعر بزاف، كيجي خطير في البيسا. جيسبر تكونوا كتشوفوه مزيان فريمون كيجي واعر هذا البنات. عجبني بزاف دونك كيجي غزال في البيسا. هذا لو بري ديالو حتى هو زوين بارابور الشكل ديالو بارابور الصح ديالو فريمون الصح والعمل. دونك هذا داير 1800 درهم، 1800 درهم اللي هي 1800 درهم. شوفي هاد الموديل
شي ما يدير هذا ممكن تصوري لي بعث لي ديال الكلو واش رقيق بزاف. وي لا جميله فريمون رقيق، الكلو راه رقيق بزاف. الكلو راه رقيق بزاف، الكلو كما قلت لكم رقيق بزاف، ولكن تري براتيك زعما واخا تشوفوه رقيق راه براتيك اختي. دونك البنات والكارتي حتى هو راه رقيق ولكن براتيك. هادو البنات اللي لابسه لكم فريمون رقاق ولكن تري براتيك، ولو بري ديالو راه ما كاينش بحالو، راه ما غتلقاو عند شي بيجوتري. هاد لي بري ديال كلو داير 1700 درهم وكارتي 1800 درهم، فريمون كيجيو غزالين. سينو راه لبست لكم حتى لي دو باك ديالهم. دونك فوالا لا باك ديال كارتي بوحديتو والكلو بوحديتو، هادو تا هما كيجيو غزالين. دونك بالنسبه للكارتي داير 700 درهم اون برومو، ياك 700 درهم 600 درهم. دونك الكارتي داير 600 درهم والكلو داير الكلو داير 800 درهم. فوالا البنات ضحكتوني البنات والله. هذا البنات راه والله ضحكتوني. قالت لي وحده اختي راه ديال كيحسدوا بيا داك الشعبه. ولا ماشي تيرازه ويلي ولا كيحصدوا التيرازه. قالت لي كتقولها مني حتى هادشي نقول لك اش قالت لي. قالت لي اختي هاد التيرازه راه كيديروها في الصيف اللي كيحصدوا. اختي هذا سميتو شابو وشاريه بزباله ماشي من داكشي اللي كيحصدوا كيف ما قلتي. دونك فوالا الخاتم ديال الكلوب شحال عافاك. بالنسبه للكلو داير 800 درهم والكارتي داير 600 درهم. والكارتي البنات راه برومو فوق برومو، ولو بري ديالو راه فريمون ريزونابل بزاف. قالت لك كتحصدي. دونك فوالا البنات غادي نوريكم بزاف ديال الحوايج. كيف ما قلت لكم هاد لابا كيجي واعر في البيسه ولو بري ديالو واعر. دونك 1800 درهم اللي هي 36,000 ريال، كيجي فريمون غزال في البيسه. وغادي نوريكم بزاف ديال لي باك اخرين وجدتهم لكم. دونك اليوم وجدت لكم غير لي باك ديال شاك جور وما وجدتش لكم بزاف اللي فيهم الحجر. دونك فوالا هذا تا هو كيجي غزال في البيسه وكيجي خطير هو زايد في لو بري ولكن شي حاجه واو. La personne ne connaît pas la mode. Donc voilà. كيجي واعر هاد لابا، كيجي غزال في البيسه. هذا لو بري ديالو حتى هو كما قلت لكم زايد شويه ولكن راه فريمون واعر بزاف. دونك هذا كيجي فريمون صحيح وما فيش الحجر نهائيا، كيجي كيبري على هذا الشكل فريمون زوين. شي وريني التريكو اللي لابسه. اييه شحال من كاغا 18 كاغا البنات. دونك هادشي اللي كنبيعو راه 18 كاغا اللي كاين عند كاع الدايبيه كاملين، وكنديروا لا ليفريزون بارطو او ماروك، يعني فين ما كنتو كتوصلكم لا كوموند حتى لعندكم. فوالا البنات عبري هذا الله يحفظك نسيت ما درتش ليه الثمن. واش داك البراسلي كارتيه صحيح؟ وي هو البراسلي كارتيه كيبغي المحافظه ولكن براتيك بارابور لو بري ديالو. دونك هذا البنات داير 2700 درهم اللي هي 54,000 ريال، كيجي غزال في البيسه وكيجي تري براتيك. هذا راه الصح والعمل. دونك هذا فاش كنقول لكم صحيح راه فريمون الصح والعمل. دونك غادي نوريكم باك اخرى حتى هي كتجي غزاله وحتى هي ما فيهاش الحجر بزاف. اختي حيديه راه الناس كيديروه في الصيف ماشي في الشتاء، يكون غالي ولا رخيص راه هو في الصيف. واش من نيتك ويلي واش هذا كيدار في الصيف؟ البنات تقى والله هذا راه ديال البرد. هذا راه سي شابو ماشي كاسكيت. تقى والله ويلي عرفتي كلشي كيقول لي حيدي شابو راه ديال الصيف. عرفتي والله حتى جبتوا لي الضحكه. بون دونك كاين حتى هاد لاباغ اللي حتى هي كتجي غزاله بزاف وكتجي تري كلاس. دونك هذا ما فيهش الحجر بزاف، حتى هو كيجي واعر في اللبسه فريمون كيجي غزال. دونك هذا البنات
vous êtes trop belle avec le chapeau, ne faites pas attention aux gens. Oui ma chérie والله عرفتي راه سي غراف. دونك فوالا البنات، هذا كيف ما قلت لكم حتى هو كيجي غزال عبري ليا الله يحفظك. هذا راه ما فيهش تيكي، نسيت كيسحب ليا فيهم تيكي. السلسله اللي في عنقك ما شيري، السلسله اللي في عنقي دايره 1800 درهم. دونك هذه انا لبسها طويله حيت السيده اللي كومونداتها عنقها عامر كتهبط ليا شويه، ولكن سي با غراف. اي حاجه بغيتو، اي طول بغيتو نوجدوه لكم. فوالا البنات، ها هو التريكو كيفاش كيجي واعر. فوالا البنات، شحال قلتي؟ 3600. دونك هذا 3600 درهم، 3600 درهم، 72000 ريال. 72000 ريال كيجي غزال بزاف، كيجي تري كلاس. ويلي لا شوف هاد اللايف راه شافوه، واخا تكون عمركم شفتوه واش ما كيبانش لكم كوطونيير سخون غير شويه. شوف هاد اللايف صافي البنات، نساو السوجي، نسدو السوجي. المهم الشابو راه ديال البرد البنات، غير بغيتو تشريه اوكاو راه كيتلبس في البرد. لا كان عندكم ما تلبسوش في الصيف حيت غيضحكوا عليكم. عندكم غورميت رقيقه 10 غرام. لا حبيبات ديالي، ما كنوجدوها سوغ كوموند. دونك البنات دابا غندوز لكم لي باك دو مارياج. وجدت لكم 3 موديل ديال لي باك دو مارياج كيجيو غزالين. بعدا اول حاجه غنوريها لكم اللي نسيت ما وريتهاش لكم، هي هاد لي بوكل ديال الجاكوار اللي بزاف كيسولوا عليهم. كيجيو البنات هاد لي بوكل بلديين اون ميم طون، كيجيو راميين تلبسوهم ديما اون ميم طون حتى في الحضور. دونك الجاكوار البنات كيتلبس في الحضور والديما، كيجي غزال في اللبسه. سلام حبيبه، شحال الثمن ديال البراسلي ولا باك؟ بالنسبه للبراسلي ديال الكارتشي داير 1800 درهم، والبراسلي ديال الكلو داير 1700، ولا باك ديالهم الكلو داير 800 درهم، والكارتشي اون برومو فوق برومو داير 600 درهم. Carton chapeau, trop classe, et ça porte en été, en hiver et pendant les 4 saisons, ça te va merveille. Merci beaucoup. Chacun de libre, s'habiller comme il veut, mort de rire, nous sans conseil. Regardez les bijoux qu'elle présente, pas sa tenue. Exactement. دونك البنات هاد لي بوك ديال جاكوار كيف ما قلت لكم كيجيو واعرين في اللبسه، دايرين 3900 درهم اللي هي 3900 درهم، اللي هي 78 وي 78 الف ريال. فريمون كيجيو غزالين في اللبسه هاد لي بوك ديال جاكوار. دايوغ راه لونسومبل كامل كيجي واعر، غير هو ما بقاش كامل، كاين غير لي بوك بالبوندونتيف. الحبيبه حويقات بنيات صغار. داكوغ حبيبه، دخلي عندي بريفي نوريك كاع لي بوك اللي عندها بور بنيات الصغار. دونك البنات غنوريكم حتى هاد لي بوك اللي فريمون كيجيو غزالين في اللبسه. هادو راه غنلبسهم لكم البنات باش تشوفوهم. دونك غنحيد هادو ديال جاكوار باش تشوفوا هادو حتى هما كيفاش كيجيو في اللبسه. راه فريمون حتى هما كيجيو واعرين، حتى هادو كيف ما قلت لكم بلديين اون ميم طون داروا لديما. وي السلسله اللي في عنقي البنات راه دايره 1800 درهم. فوالا البنات، سنيسلا كيف ما قلت لكم كتهبط ليا حيتاش طويله. السيده اللي كومونداتها هذه البنات راه سور كوموند، راه مابقاتش عندنا في ستوك، وجدناها سور كوموند لواحد لا كليونط، ولا كليونط عنقها عامر ستيلفيت طلباتها طويله. دونك انا كتهبط ليا، ولكن راه سي با غراف، راه لا طاي ديالكم نوجدوها لكم سواء قصيره سواء طويله. سينون هاد لي بوك كيف ما قلت لكم حتى هما كيتلبسوا الرومي، كيتلبسوا البلدي اون ميم طون، كيجيو غزالين هادو البنات. راه لونسون ديالهم كيسطي. دونك هادو دايرين 3400 درهم اللي هي 68000 ريال. فريمون كيجيو واعرين. ربي اختي علاش. ميرسي بوكو البنات على لي كومونتير زوينين ديالكم، والله شكرا بزاف، سا مي في بليزير. دونك البنات كيف ما قلت لكم لي بوك دايرين 3400 درهم، هادو اللي لبست لكم الاخرين 3400 درهم. اي بي غندوز لكم دابا لي باك د مارياج. دونك اول باك غنلبس لكم كتجي تري سامبل وكتجي خفيفه بزاف، كتجي خفيفه بزاف. دونك هاد لا باك د مارياج بوغ البنيتات اللي تيبغيو داكشي خفيف، البنوتات اللي كيبغيو داكشي ما عامرش. والله
دونك فوالا البنات، هاد لا باك دو مارياج كتجي واعره بزاف. شوفوا البنات الشكل ديالها كيفاش كيجي خطير. البنات الشابو راه فراسكم دار لكم الظل، وهادشي كيبين فريمون مزيان. واحد لا كليونط قالت لي اليوم هادشي كيبان مزيان. فوالا البنات، شوفوا لا باك كيفاش كتجي دايره في الشكل، راه فريمون كتجي واعره. ديروا ليها كابشور ديكرون الا كنتو انتريسي بها. بالعكس والله بالعكس اختي، الدنيا هانيه والله ماشي مشكل. دونك فوالا كيف ما قلت لكم، هاد لا باك دو مارياج كتجي تري تري سامبل بور الناس اللي تيبغيو الكلو. دونك فوالا البنات غنوريكم الكلو والكارتيer بور لا ديرنيير فوا. ها هو كيفاش كيجيو واعرين. فوالا كيجيو غزالين في اللبسه. غنحيدهم باش تشوفوهم لا كليونط. كيجيو واعرين. بالنسبه لو بري ديال الكارتيer داير 1800 درهم، ولو بري ديال الكلو داير 1700 درهم. والا كانت لا طاي كبيره بزاف كتزاد 100 درهم تقريبا. ما كيطلعش ليا اللايف علاش؟ غتدخلي لاباج وديري جيم وتحيدي ديك جيم وتعاودي ديريها وغيولي يطلع لك. لا حبيبه ديالي، راه غير حيت المحل فيه الكليان. اختي بغيت سنيسلات بالحويليقات ديالها ديما. داكوغ دخلي عندي بريفي باش نوريك لي موديل على خاطري ونصوروا لك، حيت دابا في اللايف واخا نوريك ما غنوريكش كلشي حيت صعيب. دونك فوالا البنات كيف ما قلت لكم، بالنسبه لي بري ديال هاد لا باك د مارياج. دونك هادي البنات دايره 1900 درهم اللي هي 1900 درهم اللي هي 38 الف ريال. لونسومبل تاع لي بوك اللي دايره شحال؟ تقريبا كيدير شي 9000 درهم. عطيتك غير استيماسيون دو بري. اون فوا دخلي عندنا بريفا كنعبرو نقول لك لو بري بالضبط، حيت كل واحد ولو بري ديالو على حساب لو بوا. تقدري تسالي البرومو ديال كلو كارتيer. بور لانستون راه مازال وفريمون كيخرجوا هاد لي زارتيكل بزاف ديال كلو ديال كارتيer. اون فوا كيجيو كيخرجوا. فوالا البنات بالنسبه للسنيسله اللي كلشي عجباتو، وهذه البنات شوف كوموند واحد لا كليونط فنه صراحه عجبني لوغو ديالها. السنيسله كتجي واعره بزاف. دونك هذه دايره 1800 درهم اللي هي 36 الف ريال. طويله البنات هذه. بغيتو القصيره كنوجدوها لكم حتى هي على حساب العمق ديالكم واش عامر اولا ضعيف. دونك فوالا ها هي علاش كتهبط، هي خدات طويله حيت عنقها عامر. فوالا البنات راه كنطلعها غير باش تبان لكم. عرفتي الشكل ديالها كيجي واعر. واش حالين؟ وي راه حالين اليوم، كنحلو ديما الا الجمعه. اختي شكرا بزاف وتبارك الله عليك. افيك بليزير، مرحبا بك. لو طون اللي بغيتي. فوالا البنات غادي نوريكم دابا نكمل لكم لي باك د مارياج. دونك غندوز لكم من هاد لا باك مارياج اللي فريمون شكرتها لكم بزاف. راه كتجي غزاله في اللبسه وصحيح او ميم طون. دايره 1900 درهم. وغنوريكم هاد لا باك د مارياج اللي هي واعره بزاف. حتى هي الشكل ديالها تري تري اونيك. دونك فريمون حتى هي كتجي خفيفه بزاف، كيجي الشكل ديالها واعر. دونك بالنسبه لاليونس كيجي باين وعاطي، وسوليتار كيجي تري تري فين، كيجي رقيق. بالنسبه للسوليتار ديالو فيه هكا هاد الحشيش كامل فيه الحجر، والاليونس تا هو راه كامل داير بالحجر، والدوره ديالو كتجي عاديه بزاف. بالنسبه لهذا تا هو غنقول لكم لو بري ديالو. ديروا ليه كابتشور ديكرون الا كنتو انتريسي به. دونك هذا داير 2100 درهم اللي هي 2100 درهم. 2100 درهم اللي هي 2100 درهم كيجي غزال في البيسه. 2100 درهم 42 الف ريال. تا هو لو بري ديالو راه تري ريزونابل، كيجي رخيص واخا هكاك بارابور الشكل ديالو. الصح ديالو راه فريمون ثقيل وصحيح. فوالا البنات ورينا السوطواغ. واخا كتعجبني تقراي كومونتير وكتضحكي وما كتهمليش، لا بالعكس سي با غراف. فوالا البنات هذا داير 2100 درهم اللي هي 42 الف ريال. دونك غادي نوريكم موديل اخر ديال التاج. البنوتات اللي تيموتوا على التاج هذا حتى هو كيجي غزال في اللبسه. كومون فيغ ليفري اون فرانس. ما كرهناش ولكن ما عندناش لو دروا اننا نديروا لا ليفريزون في لا فرانس. في لوروب وفي اي بلاد اخرى ما يمكنش حيتاش ما عندناش لو دروا. دونك فوالا كاين حتى هذا ديال التاج هو كيجي فريمون منظم في البيصه، ما كيجيش ترو شارجي وما كيجيش خفيف. دونك هذا راه كيجي صحيح والحجر ديالو بيان سيرتشي. الحجر ديالو فريمون بيان سيرتشي البنات.
فوالا كيجي واعر، كيجي باين في البعيد والقريب. دونك فوالا غنقربوا لكم مزيان. لا بالعكس هادو فين طايب عندها هاد الهضيره غليظه اللي كيتهرسوا ليا فيها، ما جبت ليها بديت باش جبت ليها داك درت لها السداده. Salut ma chérie, t'en fais pas trop belle avec ou sans chapeau. Merci beaucoup ma chérie. والله فوالا البنات هذا تا هو غنشوف لكم لو بري ديالو، نقول لكم بالضبط لو بري ديالو. فوالا تا هذا البنات داير 2200 درهم اللي هي 44000 ريال اللي هي 2200 درهم. فوالا كيجي غزال في اللبسه. تا هذا ديال التاج كيجي واعر، وبزاف البنات كيموتوا على المارياج ديال التاج. سينو غنوريكم بالنسبه للناس اللي تيبغيو داكشي واضح وباين هذا. فوالا البنات غنحاول غير نوريه لكم كيفاش تيجي، انا ما غيجيش معايا حيت يدي رقيقه. هذا كيجي الناس اللي يديهم عامرين وكيبغيو داكشي باين. فوالا البنات هاد لاباك دو مارياج كيفاش كتجي واعره بزاف بوغ الناس اللي عزيز عليهم الباين وعزيز عليهم داكشي اللي كيكون عامر وشارجي وبزاف ديال الحوايج. باك مارياج اون سول بياس موجود، غير هو انا ما وريتهمش اليوم، كنوري غير داكشي اللي موجدا واللي موجدا لي لي بري ديالو. بغيتي سوليتير بوحده، بغيتي باك دو مارياج بوحده، غندخلي عندي بريفي. علاش كتبيعوا غير الذهب الخفيف والرقيق؟ لا ها هو كاين هذا غليظ. شحال اللي في عنقك؟ 1800 البنات. ها كتهبط ليا حيت قلت لكم طويله، هي دايره 1800 درهم اللي هي 36000 ريال. كتجي غزاله في اللبسه، كتجي تري كلاس. دونك هذا البنات داير، المهم بلاتي نشوف لكم لي بري ديالو البنات. هذا راه فريمون ثقيل بزاف، ثقيل ماشي غير شويه، راه ثقيل بزاف البنات. هذا داير 6300 درهم اللي هي 126000 ريال. 126000 ريال كيجي غزال، كيجي غزال في اللبسه. هذا بوغ الناس اللي يديهم عامرين، اللي كيجي واعر. دونك غنوريكم مازال بزاف ديال الحوايج. غنحيد البنات هاد السلسله باش نوريكم سلسله اخرى. رينغ لايت اختي ما دايره حتى شي رينغ لايت، غير الضوء ديال المحل ومازال الضوء ناقص. فوالا غادي نوريكم البنات السنيسله ديال الحنش اللي حتى هي كتجي واعره، كتجي خطيره البنات. هاد السنيسله كتجي فنه في اللبسه. فوالا ناري البنات هاد السلسله فريمون كتسطي. شوفوا البنات كيفاش كتجي دايره، كتجي واعره. شوفوا جيسبر تكون كتبان لكم من بعد باش تبان لكم فريمون كتجي خطيره في اللبسه، وكتجي خفيفه. دونك هادي بوغ البنيتات اللي تيبغيو داكشي خفيف. لو بلو بو ديامون سي لا فوندوز، حتى هذيك اللي كانت في عنقك. واش نيلو؟ نو ما شيري، هذه الفرصه اللي غليظه. دونك هذه الا كنتي كتبان لك، راه الا لاحظتي راه غلط من نيلو شويه. نيلو هي راه غلا منها وصح منها، ولكن هذه حيت الغليظه صح من نيلو غلا من نيلو. راه باينه كتعالجوا. لا اختي عاطيها ليها الصبيغي لا صبغتو. دونك فوالا البنات فوالا. ليلى ميرسي، ماشي مشكله حبيبه، ما تهزيش الهم ليا. دونك فوالا البنات هذه دايره 1100 درهم. هاد السنيسله ديال الحنش كتجي غزاله. خاتم الكارتي قياس كنتي. انا كنلبس قياس صغير بزاف، ما كنظنش غتكوني كتلبسي قدي، حيت انا رقيقه كنلبس قياس صغير بزاف. سينو بغيتي تعرفي القياس ديالك، راه اي قراب ذهبي عندك يقول لك القياس ديالك. الا ما كانش عندك لا مسطره لا شي خاتم كيجي قدك. وي لا باطمه كدير كبار من هذه البنات. انا ما عمرني شفت باطمه دايره بحال هاد السلسله، عمرني في حياتي شفتها دايره بحال هادي في عنقها. كدير داكشي كبير بزاف كديروا باين. شحال خاتم اللي في داك الصبع. الا كنتي كتهضري على هاد لي دو باغ، انا غنلبسهم لكم البنات. هنايا راه كيجيو 100.
فوالا كيجيو واعرين، هادو كيجيو غزالين في اللبسه. دونك هادو الكلو داير 800 درهم والكارتي داير 600 درهم اون برومو. دونك هاد السلسله هادي دايره 1100 درهم، 22000 ريال. كتجي غزاله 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 في اللبسه، كتجي واعره. الا كنتو بغيتوها البنات ما عليكم غير ديروا ليها كابتور دانكرون وتخليو لنا السميه الكميه لادريس ونيميرو التليفون. راه فريمون كتجي فنه والسلسله صحيحه. بلاتي البنات ندير لكم الزوم. شوفوا السلسله نيلو صحيحه، كتشوفوها رقيقه ولكن الناس راه عارفين نيلو الصح والعمل. والبوندونتيف حتى هو تري تري براتيك، ماشي داكشي اللي دغيا كيتعوج. ها نتوما البنات البوندونتيف راه صحيح وبراتيك. ها من اللور كيفاش تيجي فيه عوينه في الخضر، كيجي غزال في اللبسه. انا بعدا عجبتني هاد السلسله. سلسله مواج بلا علاقه، ما عندناش سلسله د المواج. سلسله الدايره سلسله لا ما عندناش المواج. دونك البنات هاد السلسله حتى هي راه غنحيدها لكم دابا شويه باش نلبس لكم لي كولي اللي وجدت لكم اليوم. وجدت لكم بزاف ديال لي كولي الصراحه، وموجده لكم سلسله اخرى حتى هي غنلبسها لكم. دونك باقي تقريبا جوج ديال السلاسل ونبدا نوريكم في لي كولي البلديين. دونك الناس اللي باغيين يشريو لي كولي بلديين يكملوا اللايف، راه غنوري 3 ديال لي كولي. دونك واحد فيه الحجر وواحد ما فيهش الحجر كاع. سلام، وري لي شي خواتم ديال الزواج حبيبه. وريت 3 موديل ديال لي باغ مارياج، وريتهم في الاول ديال اللايف. غنسالي اللايف وعاودي اللايف وشوفيهم. سينو بغيتي تشوفي دوطخ موديل دوزي عندي بريفي نوريك كثر. دونك فوالا البنات غنلبس لكم حتى هاد السنيسله حتى هي كتجي غزاله في اللبسه، كتجي حتى هي سامبل. وجدت لكم اليوم البنات غير سامبل صراحه. شي سلسله بلا علاقه شحال على حساب السلسله اللي بغيتي. واش بغيتي شي حاجه عامره ولا بغيتي شي حاجه خفيفه. كومبيان لو غرام سي فو بلي. دابا لا ماتير بروميير البنات راه لا ماتير بروميير البنات دايره 430 درهم بلا خدمه بلا حتى شي حاجه. فيكو هادشي كيتباع للموديل ما كيتباعش للغرام نهائيا. محبوبه الجماهير كاينه اون برومو. محبوبه الجماهير رجعت لو بري انيسيال ديالها اللي هو 800 درهم البنات. محبوبه الجماهير فريمون كتجي غزاله في اللبسه. دونك البنات وجدت لكم هاد السنيسله اللي حتى هي كتجي غزاله في اللبسه. هادي البنات حتى هي راه بالنيلو كتجي عاطيه بزاف. البوندونتيف ديالها كيجي واعر. شوفوا البنات كي درقات الموديل ولكن ماشي مشكل. شوفوا جيسبر تكون كتبان لكم فريمون هاد لاشين كتجي واعره في اللبسه. دونك اختي سبعاني رقاق. واش الرقاق خواتي قد نص سبع. اي طيب بغيتها كنوجدوها. هذيك اللي كانت عنقه كزين بلا علاقه الثمن عافاك. النيلو بوحده 650 درهم. هذيك راه اختي اختي كدابه عليا. هذيك الحبيبه دايره 650 درهم بوحديتها. دونك بلاتي غنحيد لكم حتى هاد السنيسله ونوريكم سنيسله اخرى. هذه غنقول لكم لي بري ديالها، نسيت ما قلتش لكم لي بري ديالها. دونك هذه البنات دايره 1700 درهم. هاد السنيسله الاخرى اللي وريتكم دايره 1700 درهم. غادي نوريكم دابا هاد لي كولي اللي موجده لكم فريمون كولي دي كولي واعرين. شوفوا البنات قداش كيجيو خطيرين في اللبسه. هادو البنات صحاح وداير وتقال. هادوك بلديين هادو. ثمن تعليق حنش ما عرفتش صراحه واش كتباع بوحده ولا لا. دونك دخلي عندي بريفي باش نشوف ليك واش تتباع بوحده ولا لا. دونك البنات غنوريكم هاد الكولي كيفاش كيجي في اللبسه. عافاك شي سلسله فوق 10000 درهم للفوق. وريها ليا دابا خويا اكرم. سي مية دوز عندي بريفي باش هكا نوريك كاع السلاسل اللي بهاد الثمن، حيت دابا انا ما موجداهمش ليك واسمح لي خويا. فوالا البنات هاد الكولي كيفاش تيجي كيجي واعر في اللبسه. شوفوا البنات كيفاش
كيجي خطير وكيجي منخوي وشي حاجه ديال الحضور 100%. دونك هذا التخريمه ديالو راه بلديه، وكما كتعرفوا هاد التخريمه كتكون مصايبه باليد ماشي بلا ماشين، كيجي فريمون غزال بزاف. واش ما جاتش الغورميت 3 دي كومونديتها 20 يوم هادي واش ديال 1700. دونك البنات هاد الكولي داير 17900 درهم اللي هي 17900 درهم اللي هي 1,158,050 الف و50 الف ريال. وي 17000 درهم اللي هي 1,140,900 درهم، دونك هي 1,158,000 الف ريال. دونك فوالا 17900 درهم هي 17900 درهم. وي 17900 درهم فريمون توب دو توب، كيجي غزال في اللبسه وكيجي ديال الحضور. وهذا البنات راه ديال البنات حتى ديال العيالات، ولكن ماشي البنات اللي ما كيديروش الزيف، حيت دابا العيالات اكثريه تيديروا الزيف. البنات اللي ما تيديروش الزيف هذا يجيهم غزال، ما كيجيش هذا مع الزيف البنات حيت ما غاديش يبان. دونك هذا بوغ البنات اللي ما تيديروش الزيف، كيجي واعر في اللبسه. دايوغ هادو راه كاملين غنوريكم اليوم، زيتهم كاين لونسومبل ديالهم موجود، غير انا بغيت نوريكم حبيت نوريكم غير الكوليي باش تاخذوا كل حاجه بوحديتها. كومونديت غورميت روايه ديال 5300 درهم، باقا ما جاتش، غير تسنى يا حبيبه ديالي راه تجيك قريبه تجيك. محبوب الجماهير ديال الغورميت ديالها لو بري كل حاجه 100 درهم 800 درهم حبيبه ديالي. ثمن قاصحه حبيبه على وي هو قاصح ولكن راه واعر. هذا كيجي خطير في اللبسه، هذا بوغ الناس اللي عندهم الفلوس ماشي. سينو غادي نوريكم اللي فيه الحجر وعاوتاني من بعد نوريكم اللي ما فيهش الحجر. فوالا البنات هذا المهم انا ما كنسدهمش غير باش نحلهم دغيا. حتى هذا كيجي واعر في اللبسه. شوفوا البنات هذا كيفاش تيجي، هذا هو حتى هو كيجي خطير. البنات هادو هما اللي كيديروهم العريسات في العراس، كيحطوهم كيجيو واعرين. دونك هذا راه اون روزاس البنات، حتى هو كيجي واعر في اللبسه ديالو. بالنسبه لهذا داير 17800 درهم 17000 درهم 17800 درهم اللي هي 1,156,000 ريال. 1,156,000 ريال حتى هو كيجي غزال في اللبسه البنات. جيسبر يكون تيبان لكم مزيان. لي بري ديالو راه بارابور الشكل ديالو والثقل ديالو راه فريمون ريزونابل. هذا راه فريمون ثقيل بزاف. سينو اخر حاجه غنوريكم في هذا لو لايف البنات هي هذا لو كولي اللي حتى هو ما فيهش الحجر. فوالا حتى هو كيجي غزال في اللبسه وكيجي براتيك وما فيهش الحجر. حتى هو كاع هادشي اللي كنوريكم ما فيهش الحجر بوغ الناس اللي ما تيبغيوش الحجر. اما انا راه كيجيني هذاك الشيء اللي فيه الوالي كولور الحمار والخضر كيجيني بوكون، كيكون عاطي وكيكون زوين كثر. دونك فوالا البنات هذا لو كولي حتى هو كيجي واعر في اللبسه. هذا لو بري ديالو 13900 درهم. دونك هذا ارخص كولي ما بين هاد لي 3 موديل اللي وريتكم. 13900 درهم اللي هي 1,800 و 13000 درهم 1,060 13000 درهم و 13900 درهم اللي هي 1,840,000 ريال و 38,000 ريال بلوتو البنات. 13000 وي عافيني شو ورينا الحلقات ديالها. البنات اللي ما وريتوش شي حاجه غير يسمح لي، حيت انا ما موجداش كلشي، موجده غير داكشي اللي المهم داكشي اللي كنوجدو هو اللي كندير لو بري ديالو. سينو بغيتو تشوفوا شي حاجه اخرى نوريكم، ما كاين حتى شي مشكل. دوزو غير بريفي مزيان حسن كاع. دونك البنات 13900 درهم هاد لو كولي حتى هو كيجي واعر. فوالا 13900 درهم بوغ الناس اللي تيسولوا على لي بري ديال هاد الكولي. 13000 درهم اللي هي 1,060,900 درهم اللي هي 1,078,000 ريال. دونك البنات جاوبيني على سؤالي واش عندكم وي خويا راني جاوبتك وقلت لك لا بغيتي تشوف سناسل بهاد لو بري دوز عندنا بريفي. فوالا البنات كنسالينا اللايف. ميرسي بوكو 1,078 وي ميرسي بوكو. كيف ما قلت لكم واي وحده بغات دوز اون كوموند ما عليها غير تخلي لنا السميه الكنيه لادريس ونيميرو التليفون.
مع الكابتور ديكرون ديال لارتيكل اللي بغيتو، راه كنجاوبوا اي واحد، سينو كنتعطلوا شويه في لا ريبونس، ولكن غير مع الضغط داكشي علاش. دونك فوالا راه كاينين بزاف ديال لي نيميرو دو واتساب. بعدا كاين واحد النمره 068000. فوالا البنات، وكيف ما قلت لكم ديروا غير كابتور ديكرون باش سهلوا عليكم لا كوموند. فوالا ميرسي بوكو، ان شاء الله ملي عندنا الحد جاي في نفس التوقيت، وتهلاو في راسكم. بسلام عليكم.